هنركب الشاشة ناكاماتشي 10 بوصة اهي، مع الفريم اظن مكتوب هنا فيرنا. ادي الفريم بتاع الفيرنا، هونداي فيرنا، يركب فيها شاشة 7 بوصة، والشاشة اهي. الشاشة هتركب هنا اهو في المكان ده. نجمع الشاشة وبعدين كده نشوف بتركب ازاي. الشاشة اهي ناكاماتشي، شاشة 10 بوصة، وادي مكان الفيشة ومكان الكابلات والارسات والكاميرا، ووسط اريال، وادي الضمان بتاعها، ضمان سنة، وادي الكتالوج. نركب هنا بقى في الايه، في الشاشة دي مع الفريم اهي، تركب هنا، نربط الشاشة ونرجع تاني. وصلت الجي ام، وصلتين، وصل فيديو اوت وفيديو ان، ومعنا فيشتين اهو، دي فيشة ودي فيشة، اللي هتركب فيش على فيشة، حتى في الفيلا فيش على فيشة اهو. وده وصلت الايه الفلاشة، وده وصلت الكاميرا، وهنركب معاها الكاميرا دي بوينت. وادي الكاميرا اهي، كاميرا صوتها حلوة. وهنركب الشماستين الأولى، شماستين سيمفوني 500 واط. نجمع الشاشة الأول وبعد كده ايه نبتدي نركب. في الفن هنا بقى بصوا الكاسيت ده كاسيت سوني، بصوا بقى التحويلة اللي بقى فيه العربية دي هتتحول العربية مع الشاشة اللي هنركبها. ادي هو الكاسيت اهو القديم اهو، واتفرجوا وشوفوا هنعمل ايه مع بعضين. ادي الكاسيت القديم اهو، بالتكييف بكل حاجة، بالانتظار بالهوايات. هناخد هوايات والتكييف ونحطهم ايه هنا اهو، نفك ونركب ونرجع تاني. الكاسيت بعد ما كمل اهو، الانتظار فوق، هوايات تحتيه، وادي الشاشة، تكييف، كله راكب بتاعها. وادي القديم اهو. لسه هركب في العربية مع الكاميرا مع الشماستين، كاميرا والشماستين 500. وده الكاسيت بعد ما ركب في العربية، الفيديو شغال. نطلع كده برا، دي القايمة راديو اوتو لينك اللي هي توصل موبايل بالشاشة، بلوتوز، فلاشة، يو اكس. طبعا ده ظبط الدركسيون، بس طبعا هي مفيهاش فيرنا، اعدادات وايكولايزر. نرجع كده تاني، شاشة ناكاماتشي في الفيرنا 10 بوصة. شايفين منظر الشاشة وهي مطفية أساسا، مغير منظر الطابلوه. نفتح مع بعضينا، وسريعة والصورة كويسة اهي.
صورة نقية وصوت قوي، بس احنا مش هينفع نشغل الصوت عشان حقوق النشر. وده القيمة. بص المنظر، منظر القيمة اهو، بيقرا عربي وتقلب كده اهو. ودي النمر تطلع برا كده وتمد من هنا. ندي مارشاليه، يقلب مارشاليه، يقطع الفيديو يجيب مارشاليه. نرجع تاني على الفيديو. شايفين السرعة بتاعت النقل بين المارشاليه والفيديو اهو، سريع على طول يشغل فيديو. طبعا احنا مش شغالين صوت عشان حقوق النشر. تمام كده احنا شغلنا الميرور لينك اهو. هذا الصورة هنا اهي، هي هنا اهي اهو. افتح حاجة كده، شغل اي فيديو. ده فيديو. طب تدوير اهو. بصوا يا جماعة الصورة، مفيش صورة ظاهرة عن كده شوية. اهي الصورة اهي. وادي اسم البلوتوز NAM 1700 M9، عشان يبقى الصوت من الكاسيت والصورة من الموبايل توصل كده. طبعا عشان حقوق النشر. نطلع برا اهي الاوتو لينك اهي. بدء، دوس بدء. ادي الصورة يا جماعة. هات قيمة المكالمات، لف الصورة بالعرض كده. ماشي كده الصورة بالطول كده بالعرض اهو يا جماعة. لا على الموبايل على الشاشة. وده كان الاوتو لينك. طبعا الانتظار بيفوق اهو وشغال اهو اهو. التكييف تحت شغال تمام، مفيش اي غلطات، متقفل تمام اهو. والشاشة 10 بوصة في الهونداي الفيرنا. ومعانا صاحب العربية استاذ حمادة. استاذ حمادة، اتفضل. ايه رايك في الفيلم ده؟ تمام، تسلم ايدك والله. اللي 10 بوصة حلوة في العربية طبعا. تمام، نغير طابلون العربية خالص. الله يبارك لك يا باشا. وركبنا ورا ال4 سماعات اهو. 4 سماعات مع بازوكا وGM. تمام الصوت. تمام يا باشا. مبروك عليك. الله يبارك فيك. كان معكم حمادة DJ.